بنادم هالسيف وما عرفتش كيدير. وهذا راه كاين بعض الحالات اللي كنشوف انا بعض التدخلات مشكورة ديال الاخوان ديال الامن، صباره بزاف، كيقرب ليه وهو كيخطط ليه، يقدر يغشمو ويدفع ليه، ينغز ليه عين ولا يحيد ليه شي حاجة. اذا راه كيموت هذاك. السرعة ديال الاشياء راه ماشي واقف، راه السرعة ديال الاشياء، والاخر تيدير وهذاك تيقرب ليه، نضرب لتحت ولا جات في الكلوه ولا شي حاجة ونصوب فوق carrément، لانه هو اللي اختار يكون هكاك، مخدر ماشي مخدر شغلو هذاك. انا باش عرفتو مخدر، التخدير غادي يبان من بعد، حمق غادي يبان من بعد. انا ماشي طبيب، ماشي psychiatre، عندي واحد شي شوية ديال les constatations apparentes، ولكن الا كان الخطر ان نفضي معاه، ما عنديش مشكل. والناس راه كتموت في الكسيد، اطباء وخبراء، وهذا راه داير لنا مشكل. لا مسكين، لا حد راجل مزيان عامل اللي كيبلع كيولي بحال هكا، وحنا مالنا نتعاملوا معاه ملي كيفيق من القلب، راه ملي كتبدا تلعب معاه عاد كيبدا يتسطع عليك، كيتنزع عليك، نتعاملوا معاه وكيتنزع عليك، وكيتنزع عليك، راه كيتنزع عليك.